قبل ما يبدا كاس العالم اجا خلينا نعطيك تشكيله الموسم التونسي اللي تنسات. في حراسة المرمى باش نختار حارس النادي الافريقي مهيب الشامخ، وزاد ما ننكروش اللي صبري بن حسن والفرحاتي عملوا موسم كبير. ظهير ايمن ما غير ما نطولوا برشا غايث الزعلوني بلا منافس. ظهير ايسر علي معلول ملك الحلول، وزاد ما ننكروش الموسم الكبير اللي عمله اسامة السهيلي مع النادي الافريقي وال revanche اللي عملها في carrière. في الدفاع حمزة بن عبده وهشام بكار، باش نحط هشام بكار نعرفوا اللي هو ظهير لكن مع صفاقس العام هذا لعب برشا كمدافع. pivot باش نختار اوكبيلو لاعب الترجي الرياضي التونسي، بالنسبة لي انا اوكبيلو افضل لاعب في الترجي. وسط ميدان باش نختار سايدو خان لاعب النادي الافريقي. في l'aller ما ريناهوش برشا لكن في ال retour رينا profil اخر، ووسط النادي الافريقي تحول وتطور برشا من اللي كان وسط ضعيف. كصانع العاب وتنجموا تعتبروه كمهاجم ثاني يلعب ورا l'attaquant، باش نحط مؤمن الرحماني على الموسم الكبير اللي عمله مع الترجي الرياضي الجرجيسي. جناح يسار باش نختار اياد بالوافي لاعب النادي الصفاقسي. جناح يمين باش نختار كوسايلا ابو عالية لاعب الترجي الرياضي التونسي. وكرأس حربة باش نختار شوات هداف البطولة وهداف النادي الافريقي، وما ننكروش زاد الموسم الكبير اللي عمله عمر بن علي لاعب النادي الصفاقسي. هذه هي تشكيلتي كانت بكل حيادية، وكان عندك راي فيها تنساش تكتب لنا في التعليقات، ما تنساش ال follow، والسلام عليكم.